اي جزاكم الله خير. هاي 10 عوائل. هذا القدر الاول خلص. اي خلي لهم قيمة. شيل ذاك القدر. هذا هم 10 عوائل اخرى جزاكم الله خير. يلا خلي هذا هناك. وترسوا هم قيمة ترسوا. يلا جزاكم الله خير. اجي وياكم ابو مصطفى. اقول لك ابو علي ذول الايتام اللي بصفك ذول جزاكم الله خير ما تقصرون. الله يرحم امواتكم. يلا عين كل منطقة بمنطقتها. جزاكم الله خير. هاي هم 10 عوائل اخرى. شوفوا اخواني هاي 10 عوائل اخرى. هاي منطقة الساهرون. هاي منطقة الطاقة 18. للايتام للمحتاجين. يلا جزاكم الله خير. الله يعطيك العافية. اي هاي عافية احسنت. هاي الطريقة احسن. اي احسنت. اها.